الزيارة الملكيه، بسم الله الرحمن الرحيم. بعدا الزيارة الملكيه، بكل صراحه، السكان ديال مدينة طنجه تنحس بهم، واخا انا ماشي مدينة طنجه ولكن سكنت قديم هنا، تنحس بهم تيفضلوا، تيفرحوا نهار تيجي سيدنا لعدة اعتبارات: ان المدينة تتنقى. في العهد ديال محمد السادس المدينة ديالنا هذا حسينا بها ولات نقيه، ولات مؤطره، ولات الطرق صبحت مزيانه، الامن ولا فيها احسن ما كان عليه، ولو اننا مرة مرة تنهضروا مقارنة مع المدن الاخرى، نحمد الله. من ناحية ديال الجرادي ولاو عندنا les jardins، عندنا الشاطئ ديالنا نقي، المدينة قديمه، الاماكن للشباب الحمد لله ولاو عندهم الملاهي ديالهم، ملاعب. الدولة ركزت الحمد لله في المدينه، في الشمال هنا في طنجه، على الملاعب، يعني الحمد لله، الحمد لله من هذه الناحيه. من الناحية الامنيه، نقدر نقول احنا من بين المدن المحظوظه. طيب، وبالنسبة يعني هاد الزيارة الملكية الانيه، يعني بخصوص المشاريع اللي شرف عليها؟ اللي هو فرحان ليه كبر هاد السياسة ديال طنجه الكبرى، هو هاد المشاريع الكبرى اللي تخلقت في مدينة طنجه بواحد السرعة صاروخيه الحمد لله. وهذا تنقول الله ينصر سيدنا على هذا المجهود اللي تيعمل مع مدينة طنجه والشمال.